فوسفات وجوج بحوره، عايشين عيشه مقهوره. محمد الغفري، الجبهة الاجتماعية بسلا. اليوم 20 يونيو، هذه 42 سنة باش خرجوا المغاربة كيحتجوا على اختيارات سياسية ادات لواحد الوضعية اقتصادية متدهوره، ومن بعد 42 سنة اليوم تنخرجوا وبقى نفس الاختيارات السياسية ونفس الاختيارات الاقتصادية، وبالتالي تنخرجوا لانه فعلا تقهرنا بالغلاء، تقهرنا بغلاء المعيشة، تقهرنا تدهور الخدمات العمومية، تقهرنا تدهور الحريات. عندنا مدونين معتقلين، صحفيين معتقلين، عندنا سياسيين معتقلين، معبرين على الرأي ومعتقلين، وعندنا غلاء في المعيشة في كل المجالات، والغلاء تيواكبوا جميع الاجور، الاجور ما كتزادش والغلاء مستحيل، الخروق غاليين، الكفن غالي، الحليب الاطفال غالي، كل شيء غالي، الحياة صبحات لا تطاق، الكرامة ما بقاتش، ما عندناش المغاربة باش نعمروا الكاميله ديالنا، الخضر فوق المستوى، فما بالك على اننا ابتلينا بحكومة بدل ما تلغي هذا العيد للاسف منزله حواله جايباهم 700 درهم من اوروبا، واخده فيهم 500 درهم ديال الدعم وتتهبطهم للسوق باكثر من ثمن السميك، اكثر من السميك ديال المغاربة. كيفاش الحولي يدير اكثر من السميك ديال المغاربة؟ واش هذه ماشي قهره؟ واش هذه ماشي حقره؟ هذه حقره، وحنا حنتحقرنا خارجين اليوم في 40 مدينة تنقولوا تقهرنا بالغلاء، الدواء غالي، الماء غالي، الضو غالي، الكرا غالي، اللبس غالي، الكفن غالي، والخروق غاليين، تقهرنا. الطبقة المتوسطة ما بقاتش.